رياض محرز يستعد لتنفيذ هذه المخالفة. حطها في الجول يا رياض، حطها في الجول يا رياض. جول. السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس بخير. جينا نحكوا على شحال من امر. جينا نحكوا على زوج امور. نحكوا اولا على وليد ولا وليد اخت ماجر، ولا قالوا لي بزاف لي كومونتير تما هضرنا عليه. وزيد تانيك جينا نحكوا على رياض محرز واللاعبين كيما نقولوا اللي كيما شفتوا في العنوان انهم كل ما يلعبوا معاه ما كيما نقولوا ماشي ما يتالقش، انه يعني ما يلقاش روحه. هذه هي القصه تاعها. ندخلوا في الموضوع تاع اولا رابح ماجر وليد اختو ولا العلم عند الله. انا قريت التعليقات برك، يعني اللي راني نجاوب على التعليقات برك يا خوتي. السؤال يعني نطرح لكم سؤال، اسكو تجاوبوني انا ولا تجاوبوا روحكم بكل صراحه؟ يعني هذا وليد ماجر ولا وليد اخت ماجر ما عنديش مين با التصويرات تاعو، ما نعرفش مين با اسمه، وما حوستش كاع كيما نقولوا نفهم. قالوا لي اختار قطر ولا ما على باليش. اسكو هو عنده المستوى باش يلعب مع المنتخب الوطني باش نقيمه انايا ونهضر عليه، ولا ندير عليه قصه ولا ندير عليه روايه؟ هذه من وجهه النظر تاعي انا هكذا خوتي. هل هذا اللاعب يستحق مكانه في الفريق في المنتخب الوطني الجزائري؟ رغم انني ما شفتش المستوى تاعو اللي من نورمالمون ما نقدرش نهضر عليه، ما نعرفوش واش من البوست يلعب، وانما انا على حسب الراي تاعي يا خوتي المنتخب الوطني هذا منتخب وطني، والمنتخب الوطني يعني كما راكم تشوفوا عندنا لاعبين الله يبارك في كل بوست، كاين زوج ثلاثه، وكاين كما نقولوا اللي محترفين في اوروبا كما حسام عوار، كما بزاف لاعبين اللي راهم كما نقولوا دو مستوى عالمي ومازال ما جبناهمش ليكيب ناسيونال. نبدا دوكا انا نكسر راسي على وليد اخت ماجر ولا وليد ماجر، ولا اللي اصلا ما اذا بالك ما عندوش اصلا المستوى باش يلعب مع المنتخب الوطني. يختار واش يختار ما يهمنيش، المهم انا اللي نختار. المهم المنتخب الوطني كما قالها جمال بالماضي هو اللي يختار، ماشي اللاعبين اللي يختاروا. خرجنا من القصه تاع تختار هذه. اللي يحب يلعب مع المنتخب الوطني يقول باللي انا هنايا، والمنتخب الوطني هو اللي يشوف اسكو عندك المستوى ولا لا. يعني المنتخب الوطني هو او الناخب الوطني هو اللي يختار، ماشي انتم اللي تختاروا. اي لاعب يجي يختار اختار دو غدوه يختار البرازيل، الاخر يختار ما على بالي، اختار كيما حبيت. حتى كاين لاعبين باريزومبل اللي راهم دو اصول جزائريه ومولودين فرنسا ويلعبوا في انديه، يختار المنتخب الوطني المنتخب الوطني الفرنسي. اسكو المنتخب الوطني الفرنسي يختارهم؟ تقول ايه وي انا ما نلعبش للجزائر ونلعب للمنتخب الفرنسي، تريح حياتك كاع ما يناديلكش المنتخب الفرنسي. يعني كي تختار ما فيهاش معنى انك تختار الجزائر او تختار. كي يكون نداء الوطن يجي باريزومبل انت دائما توري باللي راك حاب، سورتو هذوما اللي مولودين في اوروبا، ولا توري باللي راك حايب تلعب مع الجزائر. قال كيما نقولوا انا مدابيه ماشي يعني خيرت. الاختيار هذا كي يقولوا لك عباك مش معناتها اختيار. كان نوعين. كان اختيار انه يجوك عروض وتختار، وكان اختيار انت راك تختار وحدك، راك تغني وحدك. لا جاك عرض من فرنسا لا جاك عرض من الجزائر وانت راك تختار فيه وحدك. راك شايف هذا واش حبيت نهضر لكم. دوكا نجو خلونا من الموضوع تاع وليد ولا وليد خوت ولا وليد رابح ماجر، ولا اسكو عندكم معلومات عليه باللي لاعب مليح ولا؟ ماذا بكم تجاوبوني في لي كومونتير. نجو للموضوع تاع رياض محرز. كاين كما قلت لكم كاين 3 لاعبين. هاد ال3 لاعبين قبل ما ندخلوا في الموضوع تاع 3 لاعبين هادوما ونحكوا تانيك على كيما نقولوا واش لازم يكون في الفريق تاع السيتي هذايا. بون نعطوا الراي تاعنا على كل حال. حنا ما رانا كيما نقولوا مدرب، ما رانا داخلين في النادي، وانما نعطوا الراي تاعنا. البارح رياض محرز في وسكورت عطاتو 6.7. جاوني تعليقات 7.5 7.5. بون على باليش مي جات هذه 7.5 قال لك واو كيفين دي بروين. وعلى هذيك اللي نقول لكم انايا انا ما نتبعش التنقيط انايا بالنسبه لي شخصيا. بالنسبه لي التنقيط ما عندوش قيمه. انا عندي انا اللي يحب يعتبره عنده قيمه انا عندي التنقيط. راني نعرق يا غوتي السخانه راهي تقتل. سمحوا لي برك التنقيط هذايا دوك نفهمكم. دوكا حنايا كنا نعتمدوا على ووت سكورت. هايدا انا قلت لكم باللي واحد الوقت انا ما نحبش نهضر على التنقيط.
قالوا لي في لي كومونتير معليش يا عمو هشام مالغري وما ديرنا نشوفوا ونقرا جو برك هذا ما كان على هذيك اللي من داك ندير لكم التنقيط كل مباراه هكذا ماشي دائما مرات هكذا ندير لكم التنقيط كي يكون تنقيط مليح وكذا. دوك التنقيط هدايا مدايرين كاع الناس كيما نقولوا تعتمد على وولسكورت هذه هكذا. وولسكورت البارح عطات له 6.7 منين جات هذه 7.5 من موقع واحد اخر. بون يا اخي حنا كنا نعتمدوا على وولسكورت ولا كي تسمى ما عطاتوش تنقيط مليح ولات نو ماشي عالميه هذه وولسكورت. ها وليك المغزى وين راني نقول تما لا تعتمد. وولسكورت هذه انجليزيه ومعروفه يعني ويعتمدوا عليها عالميا يعني وولسكورت معروفه كي عطاتو 7.6 يعني 6.7 يعني 6.7 خاوتي ما كانش نوع عنده 7.5 تسمى كيما نقولوا نبدلوا الراي تاعنا. الاعتماد دائما التنقيط دائما راهم يعتمدوا على وولسكورت. البارح ما على باليش كيفاش جابوا تنقيط هذه تاع 7.5 جيتوا في لي كومونتير وتقولوا لي 7.5 العلم عند الله. التنقيط انا فاش قلت لكم ما يهمنيش التنقيط انا ما يهمنيش لان فهمتكم باللي كاين لاعب اللي يدير مباراة رائعة اللي يدير مباراة رائعة ويجيب بيناتي هو اللي يجيب البيناتي. لاعب واحد اخر بار اكزومبل مانيش نهضر على دي بروين بصح بار اكزومبل نعطي لكم مثل تاع البارح يجي دي بروين يجي بار اكزومبل هاي كاينه بيناتي يجي يدير بيناتي التنقيط تاعو يطلع هو اللي يولي مليح. الماتش كامل هو ما كان والو وميم با مشي هو جاب البيناتي على جال كي ماركا بيت تحسب له بيت في كيما نقولوا في التنقيط وتطلع له النتيجه تاع التنقيط يديه هو احسن لاعب على اللي كيما نقولوا قدم 90 دقيقه مستوى رائع مالغري ما سجلش مالغري كذا. فهمتوا واش حبيت نقول لكم على هذاك انا اللي ما نعتمدش على التنقيط. والتنقيط تاع رياض محرز البارح 6.7 على وولسكورت العالميه المعروفه. دوكا نجو لراحيم ستيرلينغ كيما شفتوا البارح رياض محرز هايليك. رياض محرز البارح لو كان عطالو بار اكزومبل هو اللي جاب الكوفر باش تماركا البيت وزيد في الدقائق الاخرانيه عطى لراحيم ستيرلينغ اسيس ولا اروع خرجوا فاس مع الغارديان راح خبطها في البالا. راحيم ستيرلينغ المستوى تاعو راهو طايح النيفو بزاف وانا روماركيت وين يلعب راحيم ستيرلينغ في الماتش رياض محرز ما يلقاش روحه. وولكر البارح دار مقابله ولا اروع ونقد بيت يعني من الخط ما رانيش نقول وولكر ما يلعبش مليح راني نقول باللي وولكر رجع مع البدايه نهار ما جا رياض محرز جديد كان يلعب معاه مليح وانما ومن بعد شفتو كيما نقولوا ولا ما يدخل يجينيه ولا يجيني رياض محرز بزاف. على هذيك اللي راني نقول لكم باللي وولكر انا راني نشوف وقبل ما تبدا المباراه يا اخي البارح واش قلت لكم خاوتي قلت لكم باللي عطيت لكم التشكيله قبل ما تبدا المباراه عطيت لكم التشكيله قلت لكم انا وولكر هدايا شويه مع رياض محرز ما راهوش او يجي ما راهوش يلقى روحو رياض محرز معاه. قلتها لكم البارح وكيما كان الحال وولكر ما راهوش رياض محرز كي يلعب وولكر من الجهه هذيك تاع رياض محرز ما على باليش يجينيه ولا ما يلقاش روحو رياض محرز. زيد واسموش غوندوغان هذاك يا خوتي قلت لكم البارح ونزيد نعاودها لكم اليوم ما على باليش كيفاش مستوى لاعب كيما هذاك يلعب في مانشستر سيتي ما على باليش. وغوندوغان هذاك جامي يعطي الرياض محرز باس وقتاش يعطي الرياض محرز بالون كي يكونوا الفوق يجوه زوج يلقى غير الرياض محرز قدامه يعطيها له بصح لي باس هذوك الشابين بين المدافعين قليل على هذيك اللي غوندوغان ما يساعدش الرياض محرز في اللعب. كاين شكون اللي هضرت عليه واحد الوقت واسمه دافيد سيلفا كي يلعب راحيم ستيرلينغ يلعب بزاف من جهه راحيم ستيرلينغ بصح الانسان يهضر الصراحه دافيد سيلفا شحال من خطره رياض محرز يخرج باس يعطي له البالون وماركا بزاف رياض محرز من لي بيت اللي عطاهم له دافيد سيلفا بون ماشي بزاف وانما ماركا عده مرات بلي بيت اللي عطاهم له دافيد سيلفا خرجوا باس من العام اللي فات ولا هذا العام ولا لهذيك المناطق لو كان جا دي بروين ما يمدش الرياض محرز شحال ما خطره يخرج فاس دي بروين ما يعطيلوش البالون الرياض محرز. ما رانيش نقول دي بروين كيما نقولوا هضرنا في المواضيع هادو اسما ما ندخلوش. كاين 3 لاعبين يا خاوتي نقولها ونعاودها انه كل ما يلعبوا في الماتش ويكون رياض محرز حاضر رياض محرز ما يلقاش روحه. كاين ستيرلينغ وكاين غوندوغان وكاين وولكر
هذا الثلاثه كل ما يلعبوا رياض محرز ما يلقاش روحه. كي يلعب رحيم ستيرلينغ اللعب كاع من جهه رحيم ستيرلينغ، وكي ما يلعبش رحيم ستيرلينغ ويلعب وولكر يجيني رياض محرز، حتى رياض محرز يولي يهرب من الجهه اللي مليه، يجينيه بزاف، يجينيه يدخل ما على باليش وعلاش ما يتوالموش في زوج، ما على باليش وعلاش. رياض محرز شحال مختار يهرب وولكر، رياض محرز نورمالمون يدخل بها باش يماركي، يهرب وولكر رياض محرز يعطيها له ويفتح له اللعب. بصح دوكا وولكر الان رياض محرز يفتح اللعب لوولكر، بصح وولكر ما راهوش يفتح اللعب لرياض محرز. فهمتوا واش حبيت نقول لكم؟ هذه اللي انا يا حيرتني. والسيتي بهذه الطريقه يا خوتي مع ريال مدريد، مع سورتو المستوى تاع المدافعين تاعهم يا خوتي مشكل ما نكذبش عليكم. وانا راني نتمنى يدوا الشامبيونز ليغ باسكو راني حايب رياض محرز يديها. حبيت المهم خوتي ما نطولش عليكم، هذا واش حبيت نحكي معكم اليوم على الثلاث لاعبين هذوما. راكم شفتوهم وراكم روماركيتوهم وزيدوا روماركيوهم في المباريات اللي راهم جايين. ما نطولش عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.